العمليه. نعطيكم مثال ديال الشرط ديال السن في المباراة ديال التعليم، ان تقريبا كل ما كيقربوا هذه المباريات هادو كترتفع المطالب ديال اعاده النظر في هذه الامور هذه. كاين امكانية ان مستقبلا تتم مراجعه هذه الامور؟ اولا كتعرف بانه تقريبا يعني في التعليم هذا العام كاين في واحد يعني اكثر من غادي نخلقوا اكثر من 20,000 منصب، وفي الصحة نخلقوا اكثر من 5000 منصب داخل يعني الحكومه. ولكن يعني الدولة اللي كتشغل ما كتشغلش فقط في هذه القطاعات، راه عندنا 50,000 تقريبا ديال التوظيفات سنويا. كاينين قطاعات اخرى اللي يمكن يمشيو لها ناس اخرين على حسب المؤهلات. نحن نريد ان تكون المدرسة ويكون الاستاذ يعني مهني، خصو من النهار الاول يدخل لواحد المسار ديال التعليم ديالو وديال التكوين ديالو، ويدخل في واحد la faculté اللي هي مخصصة باش يتعلم بيداغوجيه وكيفاش غادي يقري هذاك التلميذ وكيفاش غادي يكون قريب ليه. الهدف انه يعني خاص من الاول في البداية ديال المشوار ديالو والمسار ديالو خصو ياخذ القرار بانه بغى يدوز في هذيك المهنة، وبلي غادي يدوز فيها عنده مراحل ديال التكوين، وغادي يرجع للمدرسة وغادي يدير les stages وغادي يعاود يقري وغادي ياخذ غادي يتخلص على داك الشيء اللي كيزيد في les heures supplémentaires. وهذا حتى كنوصلوه على 4 سنين 5 سنين باش يكون استاذ يعني في المستوى اللي قري هادو التلاميذ. donc هذا منظور يعني هذا هو الاهمية ديالنا حنا بالنسبة لهذا الشيء. هذا في الحقيقة هو التلميذ زعما le centre يعني ديال l'intérêt ديال هذا الشيء ديال l'éducation، هو ان التلميذ خص يتلقى دراسة في مستوى ويخرج في واحد المستوى اللي بغيناه لولادنا وبغيناه للمغاربة جميعا. في نفس الاطار ديال الموارد البشرية ولا ديال النظرة الى الناس، ال personnel ديال الادارة في القطاع العام ولا القطاع الخاص، سنة مرات وكانت فيها محطات ديال الحوار الاجتماعي، اعلان عن مأسسه، اعلان عن اتفاقات في هذا الاطار. يعني تقييمكم لهذا المسار لحد الان؟ وحقيقة حكومة يعني من النهار اللي جات قررت انه غادي دير من الحوار الاجتماعي ومن المأسسه ديالو احد الاهداف النبيلة ديالها اللي غادي تمشي فيها. والحمد لله انه يعني في جو من الثقة، يعني حاولنا باش يكون عندنا حوارات، ما كانش داكشي ساهل في الاول مع النقابات يعني المختلفة، وقلنا بانه يعني هالنيه ديالنا، بحيث حتى انه واحد العدد ديال النقاط كنا طلقناهم يعني les avantages طلقناهم قبل ما نمشيو للحوار الاجتماعي. هذا كيبين على الثقة. مثلا الا ممكن، مثلا فاش وقعنا مع بعض الاساتذة يعني، وفاش بعض الاساتذة في دوك les administrateurs و les surveillants وهذا داكشي اتفقنا ووقعنا قبل ما نمشيو للاتفاق، وقعنا مع les médecins مع الاطباء قبل ما نمشيو للاتفاق. ولكن هذاك الشيء كله داخل في الاتفاق، لان كاين نقاشات يعني مع كاين حوارات مع النقابات كنتكلموا معاهم وهذا، ومشينا في هذاك الشيء والحمد لله انه توصلنا نتائج انا كيظهر لي بان جد مهمة، يعني 10% ديال الزياده، 5% هذه السنة و5% هذه السنة بالنسبة للسميك ديال.